نشوفوا الوصفة تاع اليوم. لاول خطوة نبداو بها هي البصل. نديروا حبه بصل كبيرة تكون مليحة ولا زوج صغار متوسطين، ماشي صغار، اذا كانوا صغار نديروا ثلاثة. نسكرفجوهم ولا نقطعوهم des petits morceaux من الاحسن، ونديروا تاني شوية تاع زيت ونحطوا des morceaux de viande اللي كان عندكم متوفر في الدار، ما يهمش. mais انا كي نقول لكم نحبوا بالرقبه و bien sûr بالغنمي راح يمدلوا البنه. mais نقدر نزيدو تاني شوية تاع سمن، واللي ما يحبش سمن يدير شوية تاع زبدة. ما تنساوش القرفه عود ولا غبرة، ملح، فلفل الكحل، ونخلوه يتقلى مده حتى قريب ربع ساعة. بعدها نمرقو بالماء السخون. هذه تاني ما لازمش تغفلوا عليها وما تمدولهاش l'importance. او هذه اول خطوة. والثاني القرعة بزاف تجي سامطه، alors نتوما ديروها بعد ما تنقوها في الماء وديروا لها الملح وخلوها un bon moment. ونروحوا لتاني الطعام، نغسلوه مليح ونصفيوه ونديروا له شوية تاع زيت ونخلوه يريح. بعد ما يريح نفوروه عادي كيما موالفين نفوروه، ودايما فوق المرقه، يعني ماشي فوق الماء، فوق المرقه باش هذيك الريحة وهذيك البنه تزيد تاني تطلع فيه. نخلوه bien sûr وقت حتى نشوفوه الفوار خرج منه، نعاودو نحوه نديروه فوق الجفنه، نديرو له شوية تاع الملح والماء سخون. راكو تشوفوا الجفنه كيما مع الاول ما كانش فيها الماء، الماء اللي درناه خرج كامل من التحت، لازم يخرج باش نعرفوا باللي خدا حقه. نعاودو نقلبوه على الجفنه ونخلوه يرتاح حتى يشرب كامل الماء هذيك. وعندنا هنا تاني سر واحد اخر، ما قبل ما نديروه يفور نديرو له من الفوق. واش راح نديرو له؟ قولوا لي يا الفحلات واش راح نديرو له؟ شفتوا هذيك المرقه اللي درناها، ليدام اللي كان من الفوق اللي راهو تشوفوه في هذا الوجه القدرة، نحوه كامل ونزيدوه له، راح يمدلنا واحد البنه تاع طعام تقولوا تاع الحراس. mais بصح نحو منه غير الوجه اللي من الفوق هذاك الليدام تاعو، ونعاودو نخلطو bien sûr une deuxième fois. وهنا راكو تشوفوا كي يشرب وهذاك الماء الاولاني اللي كان سخون وزدنا له هذاك الوجه تاع ليدام راح يتزربع facilement. ونزيدو تاني نحطو القرعة اللي خليناها في الماء والملح، ونعاودو نحطو الكسكاس تاني من الفوق ونخلوه يفور la deuxième fois. راكو تشوفوا الفوار الله الله وهذيك الريحة، نعاودو نحوه بعد ما فار. وبغير ب le fouet كي يكون سخون تخافوا بيديكم، le fouet راح ي remplacer يديكم وخير تاني. قلت لكم نجيب لكم غير les astuces. ونديروا شوية تاع ليدام اللي يحب السمن اللي يحب الزبدة اللي يحب واش يحب، وهذيك الرشته تاع المزهر اللي يحب يديرها كيما ناس الجزائر à l'époque ومازالهم حد الان يديروها، حتى وكان رشه خفيفة برك كيما يديروها في الرشته يديروها تاني في الكسكسو كي يكون ابيض الطعام ابيض. ومن بعداك التزيين هذا راح يولي لكل واحدة فيكم كيفاش تحب تزينو. تقدروا نتوما تاني تنحوا هذيك القرعة تعوضوها باللفت، وكل واحد كيفاش يحب طعام تاعو ولا كسكسو تاعو كيفاش يكون. الحميصه ما قلت لكمش عليها بصح ما يخفالكمش باللي لازم نديروها. هنايا حطيت la table اللمة تاعها ولا الطعام دائما يلم الحباب يلم la famille يلم العزاز، و surtout بالجمعة c'est sacré. حنا عندنا يعني جزيريين كامل يحبوا هذيك القعدة تاع الجمعة والطابله اللي تكون فيها هذيك الجفنه. وحنايا كيما قلت لكم عندنا تاني une autre surprise، وكيما هاد la vidéo فيها beaucoup de surprises بعد المشروع اللي ننصح كل وحده تدخل وتشوف وان شاء الله تسترزق منه. وعندنا تاني الكسكسو اللي قلت لكم الطعم هيجي بزاف بنين، ننصحكم ديروه. نروحوا bien sûr للمسابقه اللي راهي تسنى فيكم. هاد lisseur اللي قلت لكم واو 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 شريناه كامل يعني بناتي وانا، وراهو عندي واحد اخر ليكم اللي ان شاء الله دير plus يعني t'abonner ودير un commentaire وت partager la vidéo راح يكون ان شاء الله ليها. ها عندنا 3 cadeaux، هذا هو الاولاني. وهذا lisseur انا قلت لكم شريناه كامل وعجبنا، وعلى هذيك خليت واحد ليكم. انا دائما كي نشوف حاجة مليحة ماذا بيا ن partager ها معاكم، وعلاش لا لا نهديها لكم، ماشي غير des bons moments ولا des vidéos ولا des recettes، حتى des cadeaux. عندنا هاد تاني le batteur. اللي محاينو كبار، كي تشوفوه هو بزاف صغير mais عنده 10 vitesses، يعني 10. سبحان الله، انا كي شفتو قلت هذا تاع les jouets. Même كي يكون عندكم par exemple تقدروا تكونوا en déplacement ولا تبدلوا بلاصة ولا تروحوا تخدموا في كاش مدرب، هذا راح يكون pratique parce que ما يديش كامل بلاصة. الصغير mais 10 vitesses، généralement حنا نلقاو 4 5 maximum، هذا c'est le double. وكاين les batteurs تاني اللي فيهم 3 vitesses، pas plus، mais هذا 10. يعني نتوما راح توفروا في الوقت. حاجة اللي تضربوها باش تطلع تقعد لكم نقولوا 10 دقائق، بهذا 5 دقائق. Voilà، راح يكسب لنا وقت. وما ننساش le bouilloire، كيما من قبيلة شفتوا مرقنا بالماء سخون. Alors اللي ما عندهاش، c'est l'occasion تشارك معنا، تبارطاجي la vidéo، دير commentaire وتزيد تاني t'abonner bien sûr. وبربي ان شاء الله هاد المرة درنا 3 cadeaux، المرة الجاية راح يكونوا plusieurs cadeaux. علاش لا لا، راح يكون le double. المرة هذه درنا 3، المرة الجاية راح يكونوا 6، وهذه هي، ونطلعوا بثلاثة بثلاثة وتسعة et tout. وعلاش لا لا، حنا دايما نكبروا مع بعضنا، يعني ماذا بيا تعاونونا، وحنا دايما نخمو عليكم ونخمو على فايده تاعكم. كما قلت لكم، انا دايما نتمنى طلتنا عليكم دايما تكون فيها الخير، تكون فيها الفايده، تكون فيها الفرحه، ويكونوا فيها les cadeaux و bien sûr les projets ولا حاجة اللي تقدروا يعني تفيدكم في حياتكم. على هذيك انايا اليوم هاد la vidéo حابة تبارطاجيوها بالبزاف، وحابة ان شاء الله تكون فيها خير يا وجه الخير.